السلام عليكم ورحمة الله. مشاهدينا من الفضاء الإرسالية، نقدم لحضراتكم نشرة أخبار هذه الفترة، نستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. دعوة لاتخاذ الحيطة والحذر من مخاطر الجراد الصحراوي. جهود فعالة لخدمات نقل الدم لضمان توفير الدم. إرساء مشروع مياه وخط كهرباء في منطقة أبرشقوم. مصرع 50 مسلحا وتدمير قواعد إرهابية ببوركينا فاسو. واشنطن وطهران تنفيان تقريرا عن اقترابهما من اتفاق نووي مؤقت. وتحطم روحية تونسية قرب سواحل بنزرت ومقتل 4 عسكريين. أهلا بكم إلى تفاصيل النشرة. أعلنت وزارة الزراعة بأن أنشطة استطلاع واسعة جارية من مديرية قرورة وحتى مديرية مسوعة توخيا من الجراد الصحراوي نتيجة أوضاع الأمطار غير الاعتيادية الموجودة على ساحل البحر الأحمر. وأفادت بأن أنشطة الاستكشاف الجارية في مناطق شاسعة من السهول الشرقية التي شهدت هطول أمطار جيدة أظهرت وجود يرقات الجراد الصحراوي في مديرية قرورة وتجمع الجراد الصحراوي للتكاثر في مديريتي أفعبت وشعب. ودعت الوزارة الشعب والجيش والإدارات القيام بالمتابعة القوية استنادا إلى هذا الاستكشاف وإبلاغ أقرب مكتب زراعة أو إدارة في حال ظهور الجراد الصحراوي. قال المدير الطبي لخدمات نقل الدم الدكتور يوهانس تخستي أن البنك يقوم بجهود مرضية بالتعاون مع الشركاء وخاصة الجمعية الوطنية للمتبرعين الطوعيين بالدم لحفظ الوفيات والإعاقة الناتجة عن نقص الدم. وأوضح في مقابلة مع رينا بمناسبة 14 يونيو اليوم العالمي للتبرع بالدم أن بنك الدم الوطني يتسلح بمعدات حديثة عالية الجودة وينشط لتوفير الدم لجميع مستشفيات البلاد. وأشار إلى ارتفاع التبرع الطوعي للدم مع تنامي الوعي المجتمعي وتسجيل فئة دم المتبرعين الطوعيين في قاعدة بيانات لتقليل إشكالية الحصول على الدم في الأوان، موضحا ارتفاع التبرع الطوعي بنسبة 121% عام 2022 مقارنة مع عام 2015. وأوضح بأن الدم المتبرع به يمر بمختلف عمليات التحاليل لضمان جودته وسلامته وتعرف المتبرعين على أوضاعهم الصحية بسهولة، مفصلا نسب أمراض اليرقات والأيدز وأمراض أخرى وجدت في الدم المتبرع به عام 2022. وأشار إلى وجود برنامج لوزارة الصحة لإدخال معدات متطورة في إطار جهودها لتطوير تحاليل الدم في بنك الدم على الصفائح الدموية والبلازما وكريات الدم البيضاء والحمراء. أرسي في قرية أبرشقو في مديرية لوغو عنسبة مشروع مياه يعمل بالطاقة الشمسية ومد خطوط الكهرباء بتعاون الحكومة والشعب. وأوضح المشرفون على العمل أن مشروع المياه شمل حفر بئر وبناء محطتي توزيع المياه وخزان سعة 200 برميل ومعدات الطاقة الشمسية ب20 لوحة، وتبقى إدخال إعدادات المياه إلى المنازل. وقال مدير مديرية لوغو عنسبة بعد تفقد مشروع المياه إن المشروع الذي أقيم بمبادرة السكان قد نفذ بعد إجراء الدراسة اللازمة. تبعد منطقة أبرشقو مسافة 8 كيلومترات من عدن أمن. قدمت الجمعية الوطنية لمعاقي الحرب دعما عينيا متمثلا في مناحل ل12 عضوا من أعضائها في مديرية سرجقة مستفيدة من الدعم المالي المقدم من فرعها في بريطانيا بقيمة أكثر من 262 ألف نوفا. وأوضح مسؤول قسم التأهيل وإعادة التنسيق في الجمعية السيد أبراهام كفلسيون في مراسم التسليم التي جرت في 8 يونيو في منطقة عازين
أوضح تقديم 5 مناحل مع آليتين و10,000 نأفة لكل عضو. وذكر مسؤول الجمعية في الإقليم الأوسط السيد هابتة تسفى ميكائيل أن الدعم قدم بهدف تأمين مصادر الدخل للمناضلين المعاقين، مثمنا جهود ودعم الفروع في الخارج. وشكر مدير ضاحية عد شخان عدن جودان السيد سعر حدرزقي مقدمي الدعم، مؤكدا على دعم إدارته حسب استطاعتها. وناشد المقدمون للدعم المواطنين في الداخل والخارج لتقديم الدعم حسب استطاعتهم إلى جانب دعم الحكومة الجاري لمعاقي الحرب. ويقيم المناضلون الذين قدم لهم الدعم 3 في عازين، ومثلهم في كازن، وواحدة في عدن جودا، ومثله في زاجر، ومثلها أيضا في قشناشم، و3 في وكي. يقوم السكان وأفراد الجيش بنفير جماعي لصيانة طريق قرى مربع دقرقيش في مديرية عد خالم. وأفاد مراسل الرنا بأن النفير يشارك فيه سكان قرى عد قعور وعد راقودي وعد قداف وكدو حنباشا وإنبا سحول وعد سيابو وإندا قرقيس في المديرية. وذكر السكان بأن انجراف الطريق جراء الأمطار أثر سلبا على الأنشطة الاجتماعية والاقتصادية، وأن العمل الذي يقومون به يهدف لحل مؤقت. وأشاد مدير بلدة إندا قرقيس السيد رأي يعبيو بالعمل الذي يقوم به السكان وأفراد قوات الدفاع لصيانة الطريق البالغ طوله 8 كيلومترات، داعيا الجهات المعنية لإبداء الاهتمام من أجل إيجاد حل دائم. تبعد بلدة إندا قرقيس التي يقطنها أكثر من 2000 مواطن مسافة 17 كيلومتر إلى الغرب من عد خالم. نشرتنا لا زالت مستمرة من الفضائيات الإرثية، لكن بعد الفاصل. أهلا بكم على الصعيد العالمي. قتل 50 مسلحا في اشتباكات بين جيش بوركينا فاسو ومجموعة وصفها الجيش بأنها إرهابية نصبت كمينا لوحدة عسكرية في منطقة ياراني شمال البلاد، لكن الكمين فشل بسبب تدخل سلاح الجو. وقال الجيش إن وحدة من الجيش تعرضت لهجوم في منطقة باراني أثناء قيامها بمهمة استطلاعية هجومية. وأضاف الجيش أن يقظة الجنود وردة فعلهم السريعة أرغمتا المجرمين على أن يلوذا بالفرور. وقالوا الجيش إنه بعد التأكد من اختباء العناصر الإرهابية في قاعدة لوجستية داخل إحدى الغابات محتمين بأشجار ضخمة، تدخلت مروحيات عسكرية ووجهت ضربات دقيقة مكنت من القضاء على نحو 50 مسلحا. ووفق المصدر نفسه فإن وحدات من الجيش شنت عمليات تمشيط واسعة في المنطقة بحثا عن أي فارين محتملين من المجموعة الإرهابية التي نفذت الهجوم، خصوصا أن شمال بوركينا فاسو تنشط فيه جماعات مسلحة تدين بالولاء لتنظيم القاعدة في بلاد المغرب الإسلامي، وأخرى تبايع تنظيم داعش. نفت الولايات المتحدة وإيران تقريرا صحفيا أفاد بأنهما تقتربان من التوصل لما وصف باتفاق نووي مؤقت تقلص بموجبه طهران برنامجها النووي مقابل تخفيف العقوبات عنها. وكان موقع ميدل إيست آي نقل عن مصدرين لم يكشف عن هويتهما قولهما أن إيران والولايات المتحدة توصلتا إلى توافق على اتفاق مؤقت لإحالته إلى قادة البلدين. وقال متحدث باسم مجلس الأمن القومي بالبيت الأبيض التقرير غير صحيح ومضلل. كما شككت بعثة إيران لدى الأمم المتحدة أيضا بالتقرير قائلة تعليقنا مماثل لتعليق البيت الأبيض. ويبحث مسؤولون أمريكيون وأوروبيون عن طرق لتقييد برنامج طهران النووي منذ انهيار المحادثات الأمريكية الإيرانية غير المباشرة
بشأن إحياء الاتفاق النووي لعام 2015 بين إيران وكل من بريطانيا والصين وفرنسا وألمانيا وروسيا والولايات المتحدة. أعلنت الرئاسة التونسية مصر 4 عسكريين إثر تحطم مروحية قرب سواحل محافظة بزرة شمال البلاد. وأكدت الرئاسة في بيان إثر لقاء الرئيس قيس سعيد ووزير الدفاع عماد ميش أن الحادث أدى إلى مقتل 4 من رجال الجيش إثر سقوط المروحية. وكانت وزارة الدفاع قد أعلنت في بيان أن المروحية سقطت في عرض البحر، وسبق أن شهدت تونس حوادث تحطم مماثلة لمروحيات عسكرية خلال تدريبات أو مهمات استطلاعية. الخبر الأخير: أطلقت الصين بنجاح الصاروخ الحامل من طراز كوايتشو 1A لإرسال قمر صناعي جديد إلى الفضاء من مركز جوتشي 1 لإطلاق الأقمار الصناعية شمال غرب الصين. وذكرت وكالة الأنباء الصينية شينخوا أن القمر الصناعي للتجارب لونغ جيانغ 3 دخل المدار المخطط له، مشيرة إلى أنه سيستخدم في التحقق من اتصالات الأقمار الصناعية وتقنيات الاستشعار عن بعد. وتعد هذه هي المهمة رقم 20 باستخدام صاروخ حامل تجاري من طراز كوايتشو 1A. ختام نشرة هذا المساء إليكم أبرز العناوين: دعوة لاتخاذ الحذر والحذر من مخاطر الجراد الصحراوي. جهود فعالة لخدمات نقل الدم لضمان توفير الدم. إرساء مشروع مياه وخط كهرباء في منطقة أبرشقوب. مصرع 50 مسلحا وتدمير قواعد إرهابية ببوركينا فاسو. واشنطن وطهران تتفقان تنفيان تقريرا على تراهبان من اتفاق لغوي مؤقت. وتحطم مروحية تونسية قرب سواحل بنزرت ومقتل 4 عسكريين. هكذا نكون قد وصلنا وإياكم إلى نهاية نشرة هذا المساء. شكرا لحسن الإسماع والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.